سلام البنات، عندنا اليوم الحلوة ديال كوكو اللي فيها 80 غرام ديال السكر سنيده، باكية ديال la vanille. غنخلطوهم مزيان، ثم غنضيفو 250 غرام ديال الزبدة مارغرين بونا، ثم غنضيفو معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوة، ونخلطو كلشي مزيان. ثم غناخدو 6 د البيضات، غادي نحيدو الصفر من البيض، غناخدو غير الصفر، 6 ديال الصفر ديال البيض غادي نضيفوه للخليط ديالنا ديال الزبدة، وغنجمعو كلشي مزيان. وغادي نضيفو 70 مليلتر ديال الزيت، غادي نخلطو الجميع. وغادي نضيفو 500 حتى ل 600 غرام ديال النشا. نجمعوا العجينة ديالنا مزيان حتى نحسوا بها منسجمه مزيان، وغادي نكوروها كويرات. غادي نعملوها في اللاطه ديال الفران بعد ما نسخنوه 180 درجه، وندخلوا الحلوة ديالنا طيب. وملي طيب ان شاء الله غادي ناخذوا طنجره، غادي نديروا فيها ال confiture وشوية ديال المزهر، غادي نخلطو مزيان كلشي، وغادي نغطسو الحلوة ديالنا، وغادي نعملوها في الكوك. يكون عندنا 500 غرام ديال الكوك، غنمرمدوها مزيان في الكوك ونحضروها، وكنتمناو تجربوها، راه زوينة وبالصحه والراحة.